السلام عليكم. هذا هو الفيديو الثاني في شرح ديال لو كور دو لا بيوشيمي ستركتورال لي زاسيد اميني بيبتيد اي بروتيين. في الفيديو الاول كنا هضرنا على خدينا انتروداكسيون جينيرال، هضرنا على لي كومبوزي بروتييك، هضرنا على لي كومبوزي بروتييك شفنا لي زاسيد اميني قلنا هما لي زونيتي ستركتورال دو باز. شفنا لا فورميل جينيرال ديال لاسيد اميني اللي قلنا كيتكون من واحد لو كربون اسيميتريك الفا، سي ان كربون الفا كي بورت اون فونكسيون، عنده واحد لا فونكسيون امين وعنده واحد لا فونكسيون كاربوكسيل هي سي او اش سي دوبل ليزون او ليزون سامبل ليزون او سامبل ليزون اش. وقلنا عنده واحد الراديكال، هذاك الراديكال هو اللي تسميوه لاشين لاترال، هو اللي تيبقى يتبدل من ان اسيد اميني لواحد الاسيد اميني اخر. الوغ شفنا اننا نقدروا نديروا الكلاسيفيكاسيون دي زاسيد اميني سولون البي اش ولا لو بو مولكولير ديالهم. لو بو مولكولير هو لا ماس مولير، ولا سولون لا سوليبيليتي. اليوم غادي نشوفوا لو رول دي زاسيد اميني، وغادي نشوفوا لي زاسيد اميني وكيفاش كنفرقوا من كل واحد. دونك نشوفوا الكاركتيرستيك دو شاك اسيد اميني، من بعد غادي نشوفوا لي بروبريتي فيزيك و شيميك اللي هما فيهم لو بوفوار روتاتور، فيهم لا سوليبيليتي، فيهم الايونيزاسيون. الوغ غادي نشوفوهم من بعد. الوغ ما تنساوش ديروا ابوني وجيم وتكتبوا دي كومونتير، وخصوصا انكم توقفوا دابا الفيديو وتاخذوا ورقه وستيلو معاكم باش نوطيو لي كاركتيرستيك دو شاك اسيد اميني اللي هو اللي غيساعدكم اللي باش تعرفوا لا سيكونس دان بيبتيد وتعرفوا ديروا لا ريزوليسيون une bonne résolution de l'exercice. Alors, نبداو على بركة الله. نشوفوا دابا le rôle des acides aminés. Le rôle des acides aminés est multiple. Alors عندنا واحد le rôle structural, c'est-à-dire les acides aminés constituent les protéines, l'ensemble des acides aminés constituent les protéines. عندنا un rôle énergétique. Un rôle énergétique, ce sont des substrats énergétiques qui contient les énergies. فيهم l'énergie. وعندنا un rôle métabolique, c'est-à-dire le précurseur de molécules d'intérêt biologique ou intermédiaire métabolique. Alors, d'abord غنمشيو نتعرفوا على les acides aminés. La classification des acides aminés naturels. عندنا les acides aminés neutres. Les acides aminés neutres اللي فيهم واحد جروب امينو بيان كنسميوه فونكسيون امين، ان جروب كاربوكسيل اللي هو سي دوبل ليزون او سامبل ليزون او سامبل ليزون اش، اون شين لاتيرال هو لو راديكال اللي كيبقى يتبدل. سوا تكون عندنا في لاشين لاتيرال اون شين اليفاتيك، ولا اون شين لاتيرال هيدروكسيلي، ولا اون شين لاتيرال سوفري كي كونتيان لو سوفر، فيها لو سوفر اس، ولا تكون فينا في ديك لاشين لاتيرال يكون عندنا ان نويو اروماتيك بحال واحد 3 ديال لي زاسيد امين اللي غنشوفوهم باغ لا سويت، ولا تكون اون شين لاتيرال سيكليك. الوغ عندنا لي زاسيد اميني اسيد اللي فيهم ان جروب حتى هما فيهم جروب امين فون جروب كاربوكسيل اون شين لاتيرال كاربوكسيل هما اسيد. بازيك كون عندهم حتى هما جروب امين جروب كاربوكسيل اون شين لاتيرال بازيك. هما لي زاسيد اميني كاملين عندهم اون فورم، عندهم واحد لا فورمول جينيرال وحده ما جينيرال، دونك ما تتبدلش. هو انهم عندهم واحد لو كربون الفا فيه واحد فونكسيون امين سوا في النوتر سوا في اسيد سوا في لو بازيك، وعندهم واحد لو جروب كاربوكسيل هو هنا تاني كاين في لي زاسيد اميني نوتر وفي لي زاسيد اميني اسيد جروب كاربوكسيل، وفي لي زاسيد اميني بازيك هو جروب كاربوكسيل. اللي تيبقى يتبدل هي هاد لاشين لاتيرال، سوا تكون اليفاتيك هيدروكسيلي سوفري فيها واحد لو نوايون اروماتيك، ولا تكون سيكليك. هنا راه كتكون كاربوكسيلي، وهنا اون شين لاتيرال بازيك بي اش ديالها كبر من 7. الوغ نمشيو نشوفو لي زاسيد اميني. لي زاسيد اميني ستاندار دابا هنا غادي نقسموهم على حساب لاشين لاتيرال، حساب لو راديكال ار.
هنا ان راديكال اليفاتيك. دونك كنلقاو اول اسيد اميني اللي هو الجليسين. الجليسين قلنا هو الوحيد اكسبسيونيل، هو اللي ما عندوش ان كربون الفا، ما عندوش ان كربون اسيمتريك. علاش؟ حيت هاد الراديكال هذا الراديكال ديالو هو اش، كونتيان واحد اش، كيبورط واحد اش. دونك ها هو، دونك عنده الراديكال. حنا ما غاديش نسميوهم على حساب النومونكلاتور اللي كاينه في لاشيمي اورغانيك، غنعطيوهم على شي باطيه نسميو لي راديكال واحد جوج ثلاثه اربعه. الراديكال الاول، الثاني، الثالث، الرابع. عندهم دو راديكال اللي بحال بحال، دونك سي با ان كربون اسيمتريك. الوغ قلنا سي با ان كربون اسيمتريك. باش يكون كربون اسيمتريك خصو يكون لي راديكو ديالو بربعه يكونوا ديفيرون، سون ديفيرون. بحال دابا خدينا الانين، هادو سون ديفيرون. هنا عنده سي او H, هنا RH2, H, CH3. هادي لا فورم ايونيزي، CO- RH3+، هنا CO- RH3+، لا فورم ايونيزي. الوغ لا غليسين، نشوفو نوطيو معايا اللي كانت لكم في الورقه الصغيره، نشوفو لي كاركتيرستيك دو شاك اسيد اميني. نبداو بالغليسين. الغليسين سي ان اسيد اميني دون لو راديكال، في لو راديكال ديالو عندو H، هو سي لو بروميير ا اتر ديكوفير، وكنسميوه حتى الجليكوكول. علاش الجليكوكول؟ حيت الجليكوكول سي ان سيكل دو لا كول، هادشي علاش كنسميوه حتى الجليكوكول. الوغ وكنعرفو ان لا بروتين دو لا سوا ديال الحرير كونتيان فيها ابوبخي تقريبا 40% ديال لا غليسين. الوغ غنمشيو دابا للالانين، عندو الراديكال ديالو سي اش 3 ان ميثيل. Donc, c'est un acide aminé plus simple, عنده 3 ديال لي كربون، واحد جوج ثلاثة 3 ديال لي كربون. C'est un acide aminé peut dans certains cas subir une désamination oxydative et devenir pyruvate. تقدر توقع ليه واحد ديزاميناسيون اوكسيداتيف ويعود بيريفات، وحنا البيريفات قرينا في لابيولوجي سيلولير تيدخل لينا في سيكل دو كريبس. الوغ بلا ما ندخلو في داكشي ديال البيولوجي سيلولير، غير كوم انفورماسيون، الا وقعت لي ديزاميناسيون اوكسيداتيف راه غيعود لينا بيريفات. الوغ نمشيو للفالين. عندنا الفالين، لوسين و ايزولوسين، هادو ثلاثه sont indispensables et se trouvent en de très faibles quantités، كيكونوا في كونتيتي très faible في لي بروتين، الكميه ديالهم في لي بروتين كتكون très faible. الوغ وهادو ما تيقدرش لو كور انه يدير لهم لا سانتيزيهم راسو، دونك سون ابورتي بار لا نوريتور، خصهم يتخادو في لا نوريتور ديالنا. الوغ نمشيو دابا لي زاسيد اميني سوفري اللي كي لي زاسيد اميني اللي عندهم واحد لو اس ديال السوفر. خدينا السيستين عنده اس، هاد لا فونكسيون هادي اس مع اش كنسميوها لا فونكسيون تيول. Alors, cystéine possède une fonction appelée thiol, SH. Il joue un rôle important dans la structure secondaire. Les structures, في الآخر ديال le cours. عندنا la structure primaire, structure secondaire ou tertiaire ou quaternaire. غادي نشوفهم بربعة ديال les protéines. Structure, il joue un rôle important dans la structure secondaire des protéines par la formation des ponts disulfure. كتكون عندنا واحد اس اش مع اش غادي دير لنا واحد ليزون مع اش وتبقى لنا اس مع اس، دونك غنسميو واحد البون ديسولفور. هاد لو تريك هذا ديال السيستين كيتحط في ليكزامان دو لا فاكولتي دي سيونس تكنيك ديال 16، تحط في ليكزامان ديال 2018 2019 في لا بيوشيمي ستركتورال في النورمال كونترول نورمال، تحط هاد لو تريك وبزاف معرفوش يصاوبوا البون ديسولفور. الوغ c'est un acide aminé. Le cystine, c'est un acide aminé. A le pouvoir protecteur contre les UV. كنلقاوه في la kératine, في les cheveux, كنلقاوه في الضفر ديالنا في les ongles. وكتكون هو في لا كيراتين، باردون في لا كيراتين كيكون تقريبا 13%، البورسونتاج ديالو 13% في لا كيراتين. Alors, si on fait l'addition d'un cystine à cystine, qui atteint la cystine
la cystine. Alors, نمشيو دابا la méthionine. الميثيونين c'est un acide aminé قلنا soufré وهو indispensable حتى هو apporté par la nourriture. Alors دابا نمشيو les acides aminés hydroxyle. علاش hydroxyle؟ حيت عندهم واحد الجروب hydroxyle OH. هاد الجروب هذا تنسميوه جروب hydroxyle OH. دونك عندنا لا سيرين و لا تريونين possède هادو بجوج possède une fonction hydroxyle OH. Ils sont aussi indispensables حتى هما خصهم يتخاذوا par la nourriture. الوغ ركزوا مزيان انكم باش تحاولوا تفهموهم وبيان تعقلوا عليهم بهاد على حسب الكلاسيفيكاسيون ديال كل وحده. مثلا هذا عنده اسيد اميني هيدروكسيلي، الاخرين اللي شفنا عندهم سون سوفري عندهم اس، والاخرين اللي قبل اللي شفناهم هما اليفاتيك. دونك غادي نمشيو دابا لي زاسيد اميني ا نوايو اروماتيك. عندنا ثلاثه، عندنا هادو تري امبورطون في التمرين. نقدر يقول لك ان اسيد اميني ا نوايو اروماتيك تمشي باش تبلاصي واحد في سولون لوردر. الوغ عندنا الفينيلالانين، عندنا التيروزين، عندنا التريبتوفان. الا مشينا للفينيلالانين سي ان اسيد اميني اوسي انديسبونسابل سون ديريفي دوكسيداسيون دون لا تيروزين كي ان اسيد اميني ا نوايو اروماتيك. هذا الا شديناه ودرنا ليه اوكسيداسيون غيعطينا التيروزين. هذه هي كاركتيرستيك خصنا نعرفو على الفينيلالانين، وانه الا درنا ليه اوكسيداسيون غيعطينا التيروزين. مزيان، غنمشيو دابا للتيروزين. التيروزين هو عنده واحد سان اسيد اميني كي بورت واحد نوايو اروماتيك اللي هو هذا النوايو اروماتيك. نمشيو تريبتوفان. تريبتوفان عنده واحد لا كاركتيرستيك. تريبتوفان سان اسيد اميني اروماتيك. C'est grâce à cet acide aminé et grâce à son spectre d'absorption, l'absorbance zéro maximale عندنا في la longueur d'onde في lambda égale 280 نانومتر. قدرنا نعرفوا انه لي بروتيين نديروا لا ميز اون ايفيدونس دي بروتيين، نعرفوا لي بروتيين. باغ اكزومبل سي عندنا واحد لو كومبوزي كيلكونك ودرنا ليه دوزنا باغ لو سبيكترو فوتومتر وخرج لنا واحد لو سبيكتر دابسوربسيون. هذاك لو سبيكتر دابسوربسيون الا كانت عندنا واحد لا لونغور دوند كانت عندنا ابسوربونس ماكسيمال. غنشوفوهم باغ لا سويت في لي بروبريتي فيزيك. الا كان في لو سبيكتر الا كانت عندنا واحد لابسوربونس ماكسيمال في لاندا ايكال 280 كنقولوا راه عندنا هاد لو كومبوزي راه فيه دي بروتيين، وما بين لي كومبوزي ديال هاد لي بروتيين عندنا التريبتوفان اللي كنرمزوا ليه تي ماجيسكيل ار بي. الوغ نمشيو دابا نشوفو لي دياسيد اي لور اميد. نشوفو دابا لاسيد اسبارتيك. نهضروا دابا على لاسيد اسبارتيك والاسيد غليتاميك. عاد نشوفوا لوغ اميد. الاميد ديال الاسيد اسبارتيك اللي هو الاسباراجين، والاميد ديال الاسيد غليتاميك اللي هو الغليتامين. الوغ لاسيد اسبارتيك هذا باش معروف انه تري اسيد، لو بي اش ديالو تقريبا 2.8. الا مشينا للاسيد غليتاميك هو سي ان اسيد كي بوسيد اون فونكسيون كاربوكسيليك، هما صراحه بجوج كياخدوا عندهم واحد لا فونكسيون كاربوكسيليك اللي هي هادي، هاد لو راديكال كاربوكسيليك هنا وكاربوكسيليك هنا. الوغ هاد لاسيد غليتاميك يقدر يكون عنده اوسي واحد فونكسيون كاربوكسيليك سيبليمونتير سي او اش ثاني هنا تقدر تكون عنده دون كيلكو كا. حنا ما غندخلوش في دوك لي كا. دونك نمشيو دابا لي زاميد. علاش تنسميهم اميد؟ حيت عندهم كاين واحد لو كربون سي دوبل ليزون او ليزون ان اش 2 سامبل ليزون ان مع ان اش 2. دونك الاسباراجين والغليتامين sont très abondants chez les végétaux, contrairement à glutamine. هاد l'asparagine هذا هو très abondant chez les végétaux que هذا. Alors
Les deux acides aminés, ils possèdent dans leurs radicaux une fonction amide اللي هي هذه اللي قلناها. chez l'homme هذه l'information المهمة كاع على الاسباراجين هو انه عند لي ماميفير عند الثدييات الاسباراجين joue un rôle important dans le transport d'ammoniac toxique. هاد l'information كانت تحطات indirectement في l'examen ديال 2018 2019 في ريفيست 16 وبزاف تاع لي زيتيديون ما عرفوش يخرجوا هاد انه راه في داك لومبلاسمون في داك لو ليو بالضبط